السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلا والله ومسهلا وحياكم الله بفيديو جديد معي أنا عبد الله الغفيص ومع جوال جديد اللي هو الأونر 9 اكس برو، واللي هو عبارة عن نسخة احترافية أو مطورة عن ال 9 اكس السابق واللي تكلمت عنه بفيديوهات سابقة. واليوم بذكر لك تجربتي للهاتف والمميزات والعيوب وإيش أهم الفروقات بين نسخة البرو والإصدار العادي خلال هذا الفيديو. بداية لو تشوف الهاتفين نفس بعض بأمور كثيرة خاصة موضوع التصميم والتصنيع، مع فرق بسيط من ناحية الوزن. في نسخة البرو أثقل وكذلك الطول عندك اللي هو أقل بشيء بسيط، ويمكن حتى ما تلاحظه أو ما تلاحظ هذا الفرق، لكن جودة التصنيع والتصميم الجميل والجسم المتماسك والمغطى بالزجاج من الأمام والخلف بتحس إنك ماسك جهاز من الفئة العليا. وهنا للتذكير، صحيح إن الهاتف زجاج من الأمام والخلف، لكن لما سوينا عليه اختبار التحمل والصلابة شفنا كيف كان الصمود والتحمل، فلا تخاف من هذه الناحية. والشاشة كاملة وبدون نتوء بفضل الكاميرا الأمامية المنبثقة، واللي كانت الأول مرة تتوفر على هاتف فئة متوسطة من أونر. وجودة الشاشة ممتازة خاصة لمشاهدة المحتوى والأفلام أو للألعاب، وهي تغطي 92% من جسم الجهاز، وهي بحجم 6.59 إنش وبدقة الفول اتش دي بلس. الأداء ممتاز، وهنا بفضل العتاد الممتاز والتحسينات اللي صارت على نسخة البرو. فالآن عندك المعالج الجديد الكيرين 810 بتقنية 7 نانومتر. أما الإصدار اللي هو ال 9 اكس العادي فكان فيه معالج الكيرين 710، كذلك الرام 6 جيجا بايت، والتخزين في نسخة البرو أصبح الآن 256 جيجا بايت بدل من ال 128 جيجا بايت اللي كان بالإصدار العادي. وبشكل عام الأداء ممتاز، وفعلا بتلاحظ الفرق خاصة من ناحية الجرافيكس في الألعاب. فالمعالج الجديد مسوي شغل هنا، وجربت مجموعة من الألعاب مثل الأسفلت 9 وببجي وحتى كول اوف ديوتي وغيرها من الألعاب، وحتى مع التطبيقات كان الأداء ممتاز. أيضا عندك إضافة جديدة في نسخة البرو، وهي نظام التبريد السائل، وهذا ما كان موجود في ال 9 اكس العادي. وهنا بتضمن ما تواجه أي حرارة لما تشتغل عليه شغل ثقيل أو لما تطول وأنت تلعب. وما ننسى طبعا تواجد الجي بي يو تيربو إصدار الثالث. البطارية لازالت جيدة، وهي من أهم مزايا الهاتف، فهي بحجم 4000 ملي أمبير وكيبل الشحن التايب سي، وتقريبا مع الاستخدام المكثف بتعطيك تشغيل شاشة 7 ساعات إلى 7 ساعات ونصف. وهذا يعني أن البطارية بتجلس معك يوم بالراحة، وممكن أكثر من يوم حسب استخدامك. الكاميرا أيضا هي نفس الكاميرا الموجودة بال 9 اكس العادي، والنتائج جيدة خاصة بالإضاءة العالية. وعندك طبعا هنا 3 كاميرات بالخلف بدقة 48 ميجا بكسل، والأمامية منبثقة بدقة 16 ميجا بكسل. ومكان البصمة تم تحسينه، وهنا يمكن تعرفون أن هذا المكان المفضل بالنسبة لي، وهو الجانب الأيمن على زر الباور بعكس الإصدار العادي اللي كانت بالخلف. وأنا أشوفها كذا مريحة أكثر وأفضل، وسرعتها عالية جدا. ولو نتكلم عن باقي التقنيات، فعندك البلوتوث 5.0 تواجد منفذ 3.5 للصوت، وهذه ميزة ممتازة. وكذلك يدعم الذاكرة الخارجية حتى 512 جيجا بايت، وكذلك تواجد شريحتين اتصال. فهذه تقريبا كانت أهم المزايا بالهاتف. لكن لو نتكلم عن العيوب، فأهم عيب هو عدم تواجد خدمات جوجل، وتقريبا نفس الكلام اللي ذكرناه عن الميت 30 برو بيكون نفسه هنا عن هالموضوع. وتقدرون ترجعون الفيديو الميت 30 برو. ونعم طبعا تقدر انك تركب خدمات جوجل على الجهاز اذا انت ما تقدر تستغني عنها، كذلك تحمل التطبيقات خلينا نقول بشكل خارجي بكل سهولة. لكن الشركة بنفسها تقول لك انه هذه الطريقة مو رسمية، وتشجع انك تستخدم الاب جاليري الخاص بهواوي. وطبعا عندك النظام هنا اللي هو الاندرويد 9 مع واجهة الاي ام يو اي 9.1. والفرق هنا ان ال 9 اكس العادي في تطبيقات وخدمات جوجل. ايضا من العيوب عدم تواجد ال NFC، وما في اي معيار لمقاومة الماء والغبار. لكن هنا برضو اتمنى انكم ترجعون للفيديو اللي سويناه الخاص بالتحمل، وتشوفون كيف ان الهاتف بيعطيك تحمل الى فترة معينة حتى بدون تواجد اي معيار سواء للماء او للغبار. لما اخذناها بجولة داخل البر وتم دفن الجهاز، او اندفنا كلنا والله. اخيرا هاتف الاونر 9 اكس برو يجيك بلونين الاسود والبنفسجي، وبسعر 999 ريال، وهو نفس السعر اللي كان فيه ال 9 اكس العادي. وهذا يعتبر ميزة تنافسية ايضا للهاتف. فباختصار هذه مراجعتي وتجربتي لهاتف الاونر 9 اكس برو. وللعلم لازلت اشوف ال 9 اكس العادي خيار جيد لو انت تهمك خدمات جوجل او تبي بهاتف بسعر اقل. لكن لو انت تهمك الالعاب والتخزين في نسخة البرو بتكون خيار افضل. فكالعادة شاركوني رايكم بالتعليقات عن الهاتف، ولا تنسون الاشتراك واللايك، واشوفكم في فيديو جاي، والسلام عليكم.